اجي نصوبو خردوله. معروف خردوله كيصوبوها بطون، بطاطا خلوطه، كتاكلها في خبيزه هكا، بطاطا مسلوقة وحار طون. دابا نصوبو خردوله. كي دايرة هاد الخردوله اللي نصوبو خردوله في الطاجين. نمشيو نجيبو شوية د القزبور والمعدنوس. يلا رانا سيدي خردوله يصوبوها بطاطا مسلوقة، كدير فيها البيض، كدير فيها الطون، كدير داكشي مزعلك، كتسمى خردوله. غنصوبو خردوله بالطاجين. شوف روتيني اليوم، حنا ما نديروش روتيني يومي. بسم الله. هادي راه البصله. بسم الله. نقرضوا البصيله ديالنا هنايا. كيف كتصاوب الطاجين هادي؟ كتقرض البصيله هكا. منقي كلشي واجدو باش ما يشدليش الوقت. وندير كلشي في خطره خردوله كيما هما طايشه. قزبور راني وريتكم منين جبتو، من الجريدة. خردوله حمقى. واحد 4 ريال ديال الدجاج، شي 8 ريال ولا 4 ريال، راه طريف على قد بوحدي. نديروه في الوسط بحال هكا، يعني طواجين على حقو. هذا تاكلو فوريكا ولا تيحسبوه عليك الى 300 حتى 400 درهم. الطواجن هذا اللي كنقول لك طيحو انايا ب 100 ريال، 4 ريال البطاطا و2 ريال ديال البصاره و4 ريال الخضر. كنا نساو التومه، التويمه. التويمه كنديرها لتحت باش كتبقى مدغمره طاقة الرويحه وشاده لافورس ديالها مع ديك المكونات الفوق. كديرها الفوق كتجي بحال المسلوقه، كطير الجهد ديالها. لا ريكو شوية ديال الجنباله، الصفور فوق هكا. ضروري بسم الله بعد، راه دائما بسم الله، واخا ما نقولهاش هكا راه كنقولوها في نفسي. اكثر بخصوص المغاربة مولفين بسم الله، الحمد لله. اللهم اسقينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. ما عنديش الصفاي، داكشي علاش كندير هاد اللعيبة هكا. رانا ودير like ودير j'aime ودير partager، راك تما. رانا نقردو البطاطس، البطاطس. بطاطا ندير هكا. نزيدو وحده اخرى. نمشيو نجيو الضياف على غفلة وكذا وهذا، ما نلقاو ما ياكلو اصاحبي. خصك تكون ديما قال لك الرسول صلى الله عليه وسلم دير مريقه وكثر، دير دويزه وكثر من المرقه وعطي للجار ديالك. دابا ديرها وتعطي للجار ديالك يقول لك داير لي فيها باخه، سحر ليا على زينك، مسحر ليك. هنا في الشوانط وفي الكرفي كنديرو هنا الزويته بحال هكا، كنديرو واحد التقيبه هنايا وكندهنوها. بارك عينك ميزان. شوية المليحه، اللي وصل ل 40 عام ينقص شوية الملح. عندنا الشريميله ديالنا عطريه. خلطه panache. شنو باقي لنا؟ نشعلو البوطه، نديرو مية. الله يا ربي. زدنا شوية د المية للطاجين. هيا. ونخليوه يتربك. الطاجين هو كيطيب، الطويجين هو كيطيب ديالنا، وخليوه كيتربك كما قال صاحبنا. ومنين يكون ناضي مرحبا. جيبوا غير الخبز واجي، يلا انا عرضت عليكم. كنقصوا البوطه ونخليوه يطيب على خاطرو. يلا حتى تشوفوا منين يوجد الطاجين ديالنا ان شاء الله. دابا الطاجين هو هذاك التربك، هو غادي نوريكم الطويجن هو هذا كما كتشوفوا. غادي نقرب لكم الشاشة. دابا الخبيزه اللي قلت لكم جيبوا الخبز ما بغاش تجيب. بسم الله نتغداو على بركة الله. اجيو تشوفوا الطويجن الشكل كيف لا مذاق، ذوقوا المذاق ونشوفوا ياك. ما درتش الملحة بزاف، جبتو ناقص. بسم الله. أطفال. عاود كنقول لكم بنين، واخا يكون بنين ولا مسوس ولا نتوما ما غتذوقوش. اذا الراي ديالي كما قلت لكم هو هذا، المهم بنين واخا ما يجيش لا بنين ولا حلو ولا قبيح، انا طيبته المهم بنين. شوفوا الشكل، بالصحة والراحة. السلام عليكم، الى فيديو اخر ان شاء الله. هذا هو الطويجين، الدخان طالع. يلا السلام عليكم.